nationalité تاع الجزائر. تفو، نحرق الراسه تاع والديها الكلب، ندي nationalité تاع الهنوده ولا nationalité تاع l'Algérie. حرقوها بلادنا على الراسه تاع والديها هاد ال nationalité تاع الجزائر. تفو، نحرق الراسه تاع والديها الكلب، ندي nationalité تاع الهنوده ولا nationalité تاع l'Algérie. الهنوده راهم خير منا الهنوده. C'est grave, c'est grave, c'est grave. بهدلتونا. C'est grave. الله يرجع ربي بهدلكم دنيا واخره. حسبونا الله ونعم الوكيل فيكم يا الخماش. تفو على هاد الحكام اللي راهم يحكموا في هاد البلاد خامسين. خلينا ندفنوا والدينا نعذبوكم بالكلب. ما عندي ما ندير ب l'Algérie، انا حارق والدين الراسه تاع l'Algérie. اه صافي. عامين ونص انتم مبلعين علينا هنا ووالدينا يموتوا في البلاد. دفنت امي الله يرحمها والبارح عاود دفنت بويا الله يرحمه. يا الخماش. ما يعرفش حتى. يا الخماش، يا الزبل، يا الزبل، حسبونا الله ونعم الوكيل فيكم. الله يجعل ربي يخلصكم ان شاء الله دنيا واخره. حرمتونا من بلادنا، حرمتونا من فاميلتنا وموالينا وموالدينا، ما سمعناش تا والدينا كي الناس. ربي ان شاء الله، ربي يا رب ياخذ فيكم الحق. وانت تقول لي بلعنا على l'Algérie، الله يبلع عليهم بيبان الجنة ان شاء الله كيما راهم حارقين قلوبنا يا راس الخماش. C'est catastrophe, c'est catastrophe. C'est pas l'État, ça. C'est pas en Algérie, c'est pas ça. C'est حرقوها بلادنا على الراسه تاع والدينا هاد ال nationalité تاع الجزائر. تفو، نحرق الراسه تاع والديها الكلب، ندي nationalité تاع الهنوده ولا nationalité تاع l'Algérie. الهنوده راهم خير منا الهنوده. C'est grave, c'est grave, c'est grave. بهدلتونا. C'est grave. الله يرجع ربي بهدلكم دنيا واخره. حسبونا الله ونعم الوكيل فيكم يا الخماش. تفو على هاد الحكام اللي راهم يحكموا في هاد البلاد خامسين. خلينا ندفنوا والدينا نعذبوكم بالكلب. ما عندي ما ندير ب l'Algérie، انا حارق والدين الراسه تاع l'Algérie. اه صافي. عامين ونص انتم مبلعين علينا هنا ووالدينا يموتوا في البلاد. دفنت امي الله يرحمها والبارح عاود دفنت بويا الله يرحمه. يا الخماش. ما يعرفش حتى. يا الخماش، يا الزبل، يا الزبل، حسبونا الله ونعم الوكيل فيكم. الله يجعل ربي يخلصكم ان شاء الله دنيا واخره. حرمتونا من بلادنا، حرمتونا من فاميلتنا وموالينا وموالدينا، ما سمعناش تا والدينا كي الناس. ربي ان شاء الله، ربي يا رب ياخذ فيكم الحق. وانت تقول لي بلعنا على l'Algérie، الله يبلع عليهم بيبان الجنة ان شاء الله كيما راهم حارقين قلوبنا يا راس الخماش. C'est catastrophe, c'est catastrophe. C'est pas l'État, ça. C'est pas en Algérie, c'est pas ça. C'est